الأغنام، وذلك أن المغول يعتمدون على لحوم الأغنام بشكل خاص في غذائهم. تذبح الشاة بالأعراف المنغولية بطريقة غريبة، حيث تسلقى على ظهرها وتقطع بالسكين في وسط البطن، ويدخل الرجل يده في جوفها ليقطع العرق الرئيسي للقلب، فهو يهدف من هذا القتل الغريب حفظ دماء الشاة كاملة في جوفها دون أن يتدفق شيء منها للخارج. بعد سلخ الشاة يخرج الرجل الأمعاء الدقيقة والغليظة مع الكرش، لتبدأ النساء بغسل وتنظيف الأمعاء من الفرث. كما يجمع الرجل الدماء من جسم الشاة في وعاء خاص لتسكب هذه الدماء فيما بعد في هذه الأمعاء بعد الانتهاء من تنظيفها. يدخل الرجل يده في قدر الدم ويعصر بعض الدماء المتجلطة ليسهل سكبها في الأمعاء. فعند امتلاء قطع هذه الأمعاء بالدماء تعقد النساء وصلات في أطرافها لحفظ الدم بداخلها. حين تفرغ النساء من سكب الدماء بالأمعاء توضع في القدر وتطبخ لفترة من الزمن. تعتبر الأمعاء بالدماء أول ما يؤكل من هذه الشاة حسب الأعراف المنغولية، حيث تقدم لكبير السن ويقطع منها لأفراد أسرته. الحمد لله الذي حرم علينا الدم، فالدم مستودع الأمراض والأوبئة في جسم الكائن الحي.